FM. الكلمة ليك. راهو وين فما حالة إشعار اللي هي محاولة انتحار وإلا اعتداء، راهو فما ديما فما مندوب حماية الطفولة يتدخل، وديما فما un psychologue يتدخل. اما نجم نقول لك انا مانيش متاكدة اللي فما la continuité، اما في وقت اللي فما voilà l'accompagnement، من بعد l'accompagnement معناها à long terme، على خاطر الاحاطة النفسية ماهيش نتاع نهار ونهارين. وكيما الوليد هذايا نتاع المغيله، معناها المرافق للشهيد، اللي يحب له ممكن فترة حياته الكل لازم يكون عنده إحاطة نفسية ومرافقة، على خاطر ماهوش سهل باللي باش واحد يعيش اللي عاشه هو. هذايا معناها اللي ممكن معناها ناقص، واللي يحب له أكثر logistique وأكثر معناها إمكانيات، خاطر احنا اليوم عندنا مندوب حماية الطفولة، ديما نقولها، معناها عندنا 40 واحد، 40 على تونس كامله. هاو باش ناخذوا توا، نستنى باش ناخذوا 50 انتدابات جديده. ان شاء الله نحبوا نعملوا شبكه، معناها شبكة كاملة لحماية الطفولة، اللي فيها تدخل المربين، اللي يدخلوا فيها معناها العائلة، اللي تدخل معناها وين فما إشعار تولي rapidement. معناها الطفل ماهوش إشعار بوقت اللي تقع الحادثة، اللي فما des enfants à risque، اللي فما طفل مهدد باي حاجه، معناها ينجم هو يجي يحكي لصاحبه ويقول له راهو يعيش في ظروف صعبه. والا اللي يلزم نعملوا هذايا les structures نتاع انصات في المدارس، اللي في طبعا في les centres، معناها les centres خاصة في المدارس. ان شاء الله نوصلوا باش نوصلوا معناها فما هذوما الاخصائيين الاجتماعيين اللي موجودين في كل قريه. هذا الكل ماشيين فيه ونحبوا نعملوه. Cap FM. الكلمة ليك.